استغفر الله ولا حول ولا قوة الا بالله. سلام سلام سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم ان شاء الله راح ندير معكم هاد التشختوخه البسكريه اللي تجي بزاف بنينه. voilà انا راني درت لها البيض، كنت نسيت ما حطيتهولهاش، هاوليك. voilà كنت غليت البيض وهاني ضفته هنايا. المهم تقديم، كل واحدة تقدم على حسب طريقتها. نبداو بسم الله. هنايا راني درت اللحم مع الدجاج مع الحميصه البصل، وحطيت الزيت الملح فلفل الكحل الزنجبيل العكري. voilà هكذا، ونشعل عليها الفرن باش تتقلى لي مليح هكذا. voilà هنايا راني نفتت في الفته تاعي، هاوليك التشختوخه نقطعو كامل هكا غير بيدي. هايليك دوكا نروح نحطها تفور. voilà لازم نفورها. قبل ما نفورها راح نحط هنا طماطيش تاع الحب، نسكرفجها ونحطها هنايا. هنا بعد ما فارت راني ندهن فيها بالزبده. voilà نحلها كامل هكا بالزبده. دركا بعد ما طاب اللحم والدجاج تاعي نحي الدجاج. voilà نرمي البطاطا، نزيد لها زوج تاع الحار. نخلي البطاطا تاعي طيب. نحطوها في صحن التقديم. voilà هكذا. هكذا voilà كنحط المرقه هكا من الفوق. voilà شوفوا la sauce تجي عاقده ما شاء الله. شوفوا voilà نحط دوكا اللحم مع الدجاج اللي كنت طيبتهم معاه هكذا. voilà هكا. هكذا. هاهيك الشخشوخه تاعنا، voilà هاهيك هاي الشخشوخه تاعنا. بلا ما ننسى هنايا الدجاج تاعي اللي كان طاب مع la sauce هذيك، ما راكم تشوفوا فيه راهو محمر. انا كنت خديته دخلته حطيته في ال air fryer تحمر لي مليح من كامل الجوانب. même اللحم كنت حطيتها حتى هي تحمرت شوية، من بعد حطيتها فوق الشخشوخه تاعي. voilà هكذا. من بعد رحت غليت البيض، حطيت حبيبات تاع البيض يتغلاو، bon غليتهم في الماء bien sûr، حطيتهم من الفوق. التقديم كيما تحبوا، كل واحد واش يحب، كاين اللي يحطوا لها البيض، كاين اللي ما يحبوش يحطوا البيض. المهم هذه تولي مسألة اختيارية. وهذا هو الطبق تاعنا، وهنا لحق نهاية تاع الفيديو، نقول لكم سلام.